الشيخ فتحي. بسم الله الرحمن الرحيم ألف عليك يا سيدنا. بسم الله
صلى على سيدنا النبي. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش
Yeah.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. صدق الله العظيم. يا سيدنا فتح الله عليك. ربنا يفتح عليك. ربنا يفتح عليك. ما أجمل الجمال بالجمال.